علم التاريخ هو دراسة أحوال وأحداث صارت بالماضي، والمؤرخ شغلته يدرس الأسباب اللي سببت هالأحوال والأحداث، شو فرضت مشاكل وشو كانت الحلول. على هالأساس دراسة التاريخ بتتناول بشكل نسبي كل العناصر اللي بيقوم عليها المجتمع البشري، من ثقافة ولغة، سياسي ودين، اقتصاد وتكنولوجيا، المسرح التاريخي وجغرافية المكان، وحتى المكان الإيكولوجي مثل عالم النبات وعالم الحيوان، وطبعا بزمن معين. وعم قول بشكل نسبي لأنه كل ما ترجعي بالزمن كل ما تقل المصادر التاريخية. بالنسبة لغير المؤرخ القصة بتنقضى بقراءة كتاب تاريخي، أما للمؤرخ نفسه المشروع كبير وطويل، بيخضع لضوابط علمية بتنفرض عليه اللي شكلها شغلته طويلة قبل ما تشوفي له كتاب. السؤال اللي ممكن يخطر على البال، ليش؟ ليش في حدا بالأساس بده ينبش بأحوال وأحداث قديمة يكتب عنها تنحنا نقراها ونعرفها؟ نفس الجملة اللي كنت أقولها أنا وبالمدرسة، ونفس السؤال اللي كنت أسأله على حالي، لشو بدي أتعلم عن ناس ماتوا زمان وشو بدها تفيدني أخبارهم؟ ماني ذاكر إذا خبرونا ليش، أو يمكن خبروا وأنا ما كنت منتبه، بس على الأرجح إذا حدا خبر ليش بوقتها شكله معي جاب سيرة. بيجاوب كونفوشيوس وبيقول، وهيدي قبل ما أنا أسأل السؤال بشي 2500 سنة: دروس الماضي واستعمله لتفهم الحاضر. دراسة التاريخ بتساعدك لتشوف كيف الماضي والحاضر متصلين ببعضهم، بتساعدك تشوف التشابه والاختلاف بين امبارح واليوم، شو بقي وشو تغير مع الوقت. صار فيك تقولي انه خياراتك اليوم إلهم تأثير على أحوالك بكرة وممكن اللي بعده، ولما تعرفي انه خيارات اليوم إلهم تأثير على بكرة رح تعرفي انه نفس المعادلة بتنطبق على الأفراد وحتى على المجتمع كله. ولنقول اليوم بدك تاخد قرار، بدك تنتخب مثلا او تنخرط بحزب، او يا خي تشجع فريق، طيب ما بدك تعرف عنه للجماعة، او بدك تنقي مثل اللي حواليك هيك على العميانة، او بركي تورط خياراتك وراطي. مش ضروري يكون غلط تفكري مثل اللي حواليك، بس انك تسألي وتتحري بنفسك قبل اي خيار اولا بيقلل نسبة الشعور بالندم، وتانيا بينمي نوع من التفكير بيقولوله الحس النقدي، وطبعا هيدا كله بالمستقبل. وهيدا الحس النقدي بيتهيأ لك مرات انه محطوط على لائحة المفقودات بمجتمعاتنا، ما تزعل مني بس كمان مزبوطة. وعديك انه بتكبر عندك لائحة الموجودات وبخفوا المفقودات. لما بتكون بتعرف شغلتين رح تكون خياراتك محدودة بهالشغلتين، بس لما تكون بتعرف 30 مثلا كل ما بطلت هالمحدودية مؤثرة، واكيد رح تضل محدودية لانه ما رح فيك تعرف كل شي. فإذا الأحوال والأحداث التاريخية كان في ظروف سبقتها، وكان في ناس وراها، ناس أخدوا خيارات، وهالخيارات كان إلهم عواقب ونتائج، وهالنتائج خلفت انطلاقات جديدة. وكأنك عم بتشوف دورة مؤلفة من 3 محطات: 1 الحالة، 2 المشكلة، 3 الحل. وهالدورة ما في مهرب منها، هي الدورة التاريخية. رح تلاحظي انه كل حالة استجدت فرضت مع الوقت مشكلة خلت الناس تفتش على حل، والحل بيجي بمثابة خاتمة. اكيد كانت مثل كأنه ان شاء الله بتكون خاتمة احزانكم، بس طلعت مش خاتمة احزانكم. مشان هيك اسمها دورة، ولنقول تاريخية كمان، يعني الحل صار انطلاقة جديدة لحالة جديدة، والدورة مكفاية. اللي رح تشوفه هون هو تاريخ على أنواعه، أحوال وأحداث فرضت تأثير على حياتنا اليوم لأننا ماشي بهالدورة التاريخية. والغرض الأساسي مش بس تنعرف شو صار، إنما تنعرف كمان ليش صار. عراية الفيلسوف نيتشه: لو بتعرف ليش ما رح تهتم بكيف.